aujourd'hui on va faire la production écrite. راح نديرو التعبير الكتابي تاع السوجي اللي قبله. سوجي تاع 3e année moyenne. راح نديرو لو تيتر ولو شابو تاع الفي ديفير، العنوان والشابو تاع لو في ديفير. سا سي ان في ديفير في 3 كولون. حنا راح نكتبو له عنوانه والشابو والمقطع اللي يجي اون غرا تحته. اون كومونس. اول حاجه لازم نعرفوها قبل ما نبداو لو تيتر ولو شابو، نعرفو لو تيتر عنوان النص. واش من اسئله يجاوبنا عليهم عنوان النص. alors regardez avec moi عندنا لو تيتر عنوان لو في ديفير، نلقاو فيه الاجوبه تاع الاسئله او اين كي من وكوا ماذا، ويكون سو فورم دون فراز فيربال او بيان نومينال، يجي جمله اسميه ولا جمله فعليه. maintenant le chapeau d'un fait divers. لو شابو دان في ديفير يجاوب لنا الاسئله كوا ماذا، يعني واش صرا في النص، الحدث، كي من الاشخاص اللي متورطين في هذا الحدث ولا الضحايا، و اين المكان تاع وقوع الحدث، كون متى يعني وقتها صرا الحدث، كومون كيف يعني الحدث هذا كيفاه حتى صرا. دوكا نروحو للتكست تاعنا ونسيو نخرجو المعلومات الاولين او كي كوا، باه نديرو تكست نقراو لو في ديفير تاعنا ونحاولو نخرجو المعلومات. On commence. Un père et son enfant de 2 ans ont été retrouvés morts. يعني un peu وليدو تاع عامين ont été retrouvés morts. لقاوهم ميتين. Ce jeudi matin à leur domicile à Bar Sud Aube. لقاوهم ميتين mort معناها ميتين. Ce jeudi matin هذا الخميس صباحا à leur domicile. le domicile هو la maison المنزل. à Bar Sud Aube. ثم هنايا واش عندنا الأجوبة تاع الأسئلة ديجا الأولين لقيناها، وعندنا qui c'est le père et son enfant qui de 2 ans. واش بيهم mort ماتوا، وين à leur domicile في دارهم، وين جاية à Bar Sud Aube، وقتا ce jeudi matin. دونك سطرنا المعلومات الأساسية اللي يسحقوهم. السؤال الأول أو أين، قلنا à leur domicile يعني في دارهم à Bar Sud Aube، جاية في هذه البلاصة. كي من، قلنا un père أب ووليدو تاع عامين. كوا واش بيهم ماتوا. وعندنا ثانينا كون متى وقتا، لو جودي ماتان الخميس صباحا. كومون كيفاه ماتوا، مازال ما لقيناهاش، نكملو نقراو. L'homme âgé d'une trentaine d'années يعني الراجل في عمره 30 سنة a été retrouvé pendu. L'enfant qui était dans son lit كان في سرير وليدو serait mort tué de plusieurs coups. يعني الطفل صغير كان مقتول de plusieurs coups de couteau. le couteau هو السكين، عدة طعنات سكين. a affirmé le procureur de Troyes Olivier يعني أكد لهم le procureur تاع هذا المكان. confirmant une information de l'Est clair. un couteau ensanglanté retrouvé. ومن بعد لقاو un couteau، لقاو سكين معمر بالدم، ensanglanté معمر بالدم، retrouvé. un couteau ensanglanté a été retrouvé à proximité، لقاوه بالجوار du corps، بجوار الجسم تاع الطفل. a également précisé le procureur. le procureur أكد لهم أنه لقاو سكين توال جسم الطفل. C'est un ami qui a prévenu les pompiers. صديق هذا الطفل اللي عيط لي pompiers. Après avoir reçu un message inquiétant du père. كي تلقى رسالة على الهاتف تاعو محيرة من الأب. Maintenant جاوبنا على الأسئلة هذو كامل. قلنا à leur domicile في دارهم à Bar Sud Aube. quand الوقت ce jeudi matin. qui شكون un père et son enfant de 2 ans. واش بيهم mort ماتوا tués. maintenant بقات لنا كومون كيفاه ماتوا. واش قلنا l'enfant الطفل tué de plusieurs coups de couteau طعنوه. le père était retrouvé pendu. pendu معناها مشنوق. le père a été retrouvé pendu et l'enfant مات à cause de plusieurs coups de couteau. الأب مشنوق والطفل مقتول بالسكين. دوكا خلاص هذه أول مرحلة نجبدو المعلومات كامل المهمة اللي في النص. دوكا نروحو للكتابة. عندنا لو تيتر، نبداو بالعنوان، قالك تقول فيه البلاصة، شكون وكوا واش صرا. هنا واش عندنا لا مور موت، شكون ان بير اي سون انفون موت أب ووليدو،
أبار سود أوب في هذه البلاصة. دونك نكتبوا العنوان مع بعض. ها هو العنوان، عندنا لا مور هو كوا الموت. شكون؟ دان بير اي سون انفون، أب ووليدو. وين البلاصة؟ أبار سود أوب. لو تيتر يجي هكذا، يجي مختصر، يجي جملة كيما هنايا واش عندنا جملة اسمية ما فيهاش فعل وتقدروا ديروها فعلية. ان بير اي سون انفون ont été retrouvés morts، لقاوهم ميتين à bar sud أوب. في لو تيتر تمدو en général، ومن بعد نروحو للشابو نمدو لو ريزومي، نمدو بلوس دو ديتاي، تفاصيل أكثر على الحادثة. نروحو دوكا لو شابو، واش قلنا فيه؟ كوا، كي، او، كون، او، كومون. تما تقدروا تقولوا جاي كيما لا بغيف. والأفعال تصرفوهم في الباسي كومبوزي. دوك نمدلكم أفعال تسحقوهم في هذا. On commence par exemple نبداو بلو طون. واش قلنا لو طون الوقت هو لو جودي ماتان، الخميس صباحا. لو جودي ماتان الخميس صباحا. شكون قلنا؟ ان اوم رجل دون 30 داني، في عمره تقريبا 30 سنة، ووليدو. تسمى دوكا واش درنا كون الوقت، ودرنا لي بيرسون الاشخاص. شكون؟ كي اوم رجل في عمره 30 سنة، ووليدو. واش بيهم؟ واش قلنا؟ لقاوهم ميتين. ont été retrouvés morts، لقاوهم ميتين. هنا نقدروا نقولوا ont été retrouvés morts كيما في النص، ولا نقولوا sont décédés توفوا. sont décédés راهم في الباسي كومبوزي. sont décédés وين؟ دوكا درنا الاشخاص، درنا لقاوهم ميتين. دوكا وين؟ لو ليو المكان. وين قلنا؟ à leur domicile، يعني في دارهم. وين؟ à bar sud أوب، في دارهم هذه اللي جايه هنا في البلاصه هذه. دونك مانتونون درنا لو ليو المكان. واش بقالنا في لو شابو؟ بقالنا كومون كيف. حنا واش قلنا؟ كيف واحد مات مشنوق ووليدو مات مقتول بعدة طعنات سكين. سما كومون في لو شابو فاكولتاتيف، تقدروا ديروها كيما تقدروا ما ديروهاش، تقدروا ديروها طول في الفي ديفير. دونك تقدروا تكتفيو بهذه كيما بديتها لكم، وتقدروا تزيدوا نتوما كومون. l'essentiel les verbes au passé composé، les questions où qui quoi quand ما تنساوهمش. لا كوز، لا كونسيكونس، الحاجه اللي قدرتوا تزيدوها زيدوها. وعندكم هذه لي دو فيرب ثاني في الباسي كومبوزي تحققوهم. باغ اكزومبل كون يمدولكم كاتاستروف ناتوريل ولا انسوندي حريق، تقدروا تقولوا اي سورفوني ولا ا او ليو، معناها حدث. المعنى تاعهم حدث، كيما نقولوا حدث حريق. او في الباسي كومبوزي تحفظون كيما راهم حدث. وعندنا هذا الزوج اكوزي و ابروفوكي، معناها تسبب، يعني تمدوا بعدهم النتائج. هذو تمدوا بعدهم لي كونسيكونس، وهذو تمدوا بهم واش صرا. ان incendie، une catastrophe naturelle، un incendie est survenu. سما هذو تحفظوهم لي verbes au passé composé، les réponses aux questions، وحفظوا les informations تاع le titre والشابو. et bon courage.